بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. الزول لهنا الزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين ديت مورتا اوك الغربة. بونجور سالوت تو لي الجزائريين الجزائريين كي فيون الجزائرية على الترونجي، لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية. على بالكم يا خوتي وفي بلادنا، لأن راكم تشوفوا واش صاري في البلاد. لأن كما قلت وزيد نعاودها، وكما قال Bonaparte, on peut tout faire avec une baïonnette sauf s'asseoir dessus. أي أي بلد في العالم اللي يحكموا الجاهلين، يعني أنا نقول كي الجاهل معناتها أمي أمثال الحكام كاع لو تيير موند تاع تروازي تيير موند، سواء لافريك سواء الاخر، حنايا سواء في المشرق سواء كاع اميين. لان لو كان نوليو الاحداث القديمه، لان التاريخ يعلمنا الى اخره كما قلت وزيد نعاودها. والتاريخ يعلمنا باش ما نديروش الغلطات اللي داروها اجدادنا. لماذا؟ لو نوليو في الحضاره الاسلاميه، انا نقول حضاره لان قلنا الحضاره هي التراب، هو الانسان، وهو الوقت. الحضاره في هذاك الوقت علاه في عهد المأمون داروا بيت الحكمة. بيت الحكمة هذه شكون اللي كان فيها بيت الحكمة؟ بيت الحكمة علماء تاع هذاك الوقت، علماء حقيقة، علماء ليس علماء الدين كما بعض الناس يقول لك عالم إلا في جهة. لا لا، علماء هما فلاسفة، هما في علم الرياضيات إلى آخره. من بينهم الخوارزمي، لفرير بنو موسى، والكندي، الهازي إلى آخره. يعني علاش في هذاك الوقت ايزون يعني ترادوي لي ليفر امثال فلاسفه الاغريق، لي غريك، ليس الا لي غريك، كاين كانيت في اسيا لي زانديان الهنوده، كما نعيطوا لهم احنا باللهجه الهنوده. يعني امثال هادوما، وكانوا يعرفوا اللغات، امثال اللغه الاغريقيه، اللغه البيهليس. هذه اللغه البيهليس هي سيت اون انسيان لونغ ايرانيان، يعني في الاخر على ليبوك دي زاراميد. يعني وكانت كانت اللغه السرياك، هي لغه سيميتيك، سيت اون لونغ سيميتيك، في الموين اوريون يعني في المشرق. وكانت اليهوديه اليبرو اللي كانت اللغه الكنعانيين، لي جروب تاع الكنعانيين. وسانسكريت لهذه السانسكريت سيت اون لونغ اندو اوروبيان، يعني اندو اوروبيان سانسكريت يعيطوا لها، يعني في الهند. ومن بين الفلاسفه في هذاك الوقت، يعني يزون ترادوي اللغه العربيه، ارسطو، بلاطون، بي بيثاغور، وكانت شوشاتا، هيبوقراط، وانسوليد، شاركا، براهما. يعني هادو كاع ما كناش نسمعوا بهم، يعني صدفه رحت حوست على بيت الحكمه انا في الاخر في الانترنت. بيت الحكمه في هذاك الوقت في عهد المأمون. من بعد كتبوا هادو العلماء علاش في هذاك الوقت ايزون ترادوي لي ليفر هادو. علاش؟ باسكو حبوا يشوفوا، لان العلم هي كيما لا كورس دي رولي، لا كورس دي رولي، يعني كي نجريو ونمدو التيموان. هذه هي الحضاره، كل واحد يمد تيموان حتى لحقنا اليوم المعاصر. يعني ايزون تو ترادوي كلش. ولكن اليوم ما نلقاوش كتاب مترادوي امثال بار اكزومبل لو ليفر، لو ديرني ليفر اللي داروا احد الكتاب كيما يقولوا لي بورتوغي، سي ان بورتوغي يونيفرسيتاري الاخيري كاتب يعيطوا لها لو ليفر هذا سي لا فورمول دو ديو. لو ليفر يعيطوا له لا فورمول دو ديو. العرب ما داروش، ما ترادوياش. il est traduit seulement en français en allemand en anglais. مي بالعربيه ما كاش. علاش؟ باسكو حنا ما نقراوش، ما نحوسوش نفهموا. هذا هو المشكل تاعنا. وحتى الحكام يعني في هذاك الوقت، شوفوا والعلم كيف بيت الحكمه العلماء علاه المأمون حل بيت الحكمه.
علاش؟ لان على بالو بالعلم يسيطر كلش، بالعلم ليس بالجهل. لكن جاو ابري ناس استغلوا بزاف حوايج باش يكونوا في الحكم، استغلوا الايديولوجيات، يستغلوا كلش باش يريحوا غير في الحكم. امثال السعوديه ايش بريسيس، وامثال المستشرقين، امثال يتبعوا المشرق الى اخره. يعني ولكن كما قلت يا خوتي، هاد النظريات إزيتي ديفلوبي بار اون راس. يعني يفو روكونيت واحد خير منك، يفو روكونيت. لان ربي سبحانه مدنا كلش. المخ هذا على جال العلم، نحوسو نفهمو كيفاش. والاخر الالمان يعني ايزون لا دوكترين المون يعيطوا ليدياليزم المون. واش معناتها هادي؟ داروا مثل المسلمين بيت الحكمه، هما جوت هيجل الى اخره، نيتش، داروها. شوفوا راهم دوك وحنا مازال في تقهقر، لان الحكام ما عندهم اي صله مع العلم، باي صله مع العلم. ونمد دلائل يعني من العصر الحديث هدايا. بار اكزومبل حنا في الجزائر، نهضر على بلادي، اي عالم شاب 24 سنه دا اول ابتكار في انجلترا على لو بورطابل الى اخره، واحد ما استقبلوا في الجزائر، لا المعارضه، لا الجمعيات، لا الحكم. يعني عالم، وواحد يحل فمه، امثال شاب خالد الى اخره، الى اخره، يستقبلوهم كالرؤاس ولا كعلماء، ولا سبحان الله كونتراديكسيون توتال. ولا لاعب فوتبول يدي 250 مليون، 300 مليون، 400 مليون. على هادو 400 مليون مدهم لواحد عبقري يلقى لي حاجه باش البلاد تدخل دوفيس. وثانيا نهضر عن الازمه الاقتصاديه، يحكيو على الازمه الاقتصاديه وكذا وتقشف. ما كاش تقشف في الجزائر، لان علاش؟ نمد اون ليزيون افيك جو في لو ليان افيك لي زاني 82 80. نهار كان شاد لي شحال كان الباريل تاع البترول، تشفاو كاع كان 30 دولار 35 هايدا. ومالغري هادشي وكانت يعني ما عندناش حاجه نصدروها، ما كاش ونا الريان في هذاك الوقت، لكن عندنا غير البترول. لكن الشعب كان يضرب الكيوي، البانان، اناناس، هذيك يعني السياسه تاع الاخر الفوتوكوبي تاع فرنسي الاخير كما قلت. يعني هادو الناس يتبعوا هاد الناس ماشي العلماء. كي نتبع واحد نتبعوا العلم، لان اي رئيس في العالم عنده ان استراتيجيم، يعني ان عالم يسوتنيه. امثال امريكا جورج بوش، يعني تقسيم المواين اوريون هذاك الى اخره، شكون داروا؟ عالم تاعهم سنا فيلوزوف، الله غير نسيت اسمه، كابانسكي ولا اسمه، قادرين تشوفوها. الترك كيف على راي هكذا، على جانا احمد داوود اوغلو ولا اسمه هذاك مينيستر عنده ان ليفر لا استراتيجي دو لا تركي. لو ليفر هذا موجود الا بالانجليزيه، ما كاش لا بالعربيه. لا علاش؟ حتى اردوغان ويتبع هذاك الاخر. شوفوا يا خوتي، شوفوا حنا في الجزائر ما كاش يمدوا لي واحد عنده استراتيجي، مدوا لي واحد برك، واحد كان في الحكم 62 يوم هذا. لكن احنا في البلاد نقمعوا العلماء، نقمعوا المبتكرين، نقمعوا. ومديت امثال محن طازروت مدفون في المروك، في المغرب، في طنجه. الله يرحمه مالك بن نبي، الله يرحمه، كيف كان عزلاتو السياسه، نفاتو السياسه. محمد حموده بن سعد مات 94، واحد ما كان يعرفون نفاوه على السياسيين. لكن كما قلت الالمان يعني لي دياليز المان دوك راكم تشوفوها وراهي، وحنا ورانا. يعني يجفي با لا ديفيرونس تاع الاخر، لان عندهم عقل زايدين في 9 شهور، حنا كانيت مي هما يحوسوا يفهموا في كلش. حنا لا حنا يفو ديسكيوني، حنا نو سوم دي بيروكي كما يقولوا. نعاودو غير واش ما عندناش يعني افكار تاعنا نروحوا نقلدوا
الاخرين الغير، امثال مالك بن نبي ما قلد حتى واحد عنده نظريه تاعو. علاش؟ من جاه العلم هذا؟ كان يقرا الفلاسفه الالمان، بارتو كان يقرا الفرنسيين. علاش؟ باش يلحق يخرج نظريه. حنا لا، حنا دوك ما كاش يا خوتي، نهضروا لا لوجيك، ما كاش. هذا هو المشكل تاعنا. وكما قلت يعني اليوم للناس اللي يقولوا باللي حنايا لاباس والاخر، يعني فعد كما قلت عاد شادلي كان 35 الباريل البترول الى اخره. واليوم في الجزائر نعطيها لكم الرسمي وقادرين تشوفوا الاخر، كاين شركات امثال سيفيتال، امثال بلاط، امثال هذيك تاع برانت تاع هو اسمه في البرج، هم يصدروا للخارج، يصدروا يعني الدوفيزا ويدخل، ومن بعد يقول لك تقشف. انا ما فهمت والو، وراه تقشف هذا يعني كاين شركات اور بترول ويقول لك تقشف. لازم يفهمونا هادشي، وراه هادشي وانا راه كومبري. انا شخصيا اعوذ بالله من كامل ما فهمنا والو. يعني سي بورسا نقول يا خوتي، واحد لازم يطالع الماكسيموم، ما يشوفش الايديولوجيه، يشوف الايديولوجيه تاع شعبه. وهذه تاع الايديولوجيات كيما من المشرق العربي ولا من المشرق من اوروبا ولا لا فوبا، هذه مفروغ منه. لازم حنا بالايديولوجيات تاعنا، لان عندنا ثقافه، ما عندناش حضاره ايش بريسيز، اون با لا سيفيليزاسيون، اون الاخر، اون اون كولتور. هذا ما كان، لان كما قلت الثقافه هي كما قالها ما الله يرحمه ويسع عليه الملك بن نبي، الثقافه هي الاخلاق، يعني الليثي والحس الجمالي والتقنيات والواقعيه، على براغماتيك. هادو هما الثقافه. وبالثقافه قادر نبني حضاره، يعني قادر جو بو كونستروير اون سيفيليزاسيون. وكما قلت اون سيفيليزاسيون تبدا هل لدينا نفس القيم الاخلاقيه. علاه بكري كما قلت لا بيت الحكمه داروها بالايديولوجيات. كاين علماء من ايران، كاين علماء من الاخر، من الهند، لان الليف اللي تردواو الاخر لازم يكون يعرف اللغه هذيك سيرمانيه بار اكزومبل. يعني كل إدارة عندهم نفس القيم الاخلاق. ولكن اليوم حنا والسعوديه سي با لا ميم شوز، ما عندناش نفس القيم الاخلاقيه، ولا قطر ولا ما عندناش نفس القيم الاخلاقيه. هذا هو لو دوبي، نبداو منا. وسمحوا لي يا خوتي نقول لكم السلام عليكم، على بروشين ان شاء الله.